ديري فيديو. السلام عليكم الحبايب ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نبغيكم دائما على خير وبخير وانتم كتفرجوا الفيديو. دخلتكم نجاة، اليوم جيتكم فيديو جديد ونهار جديد على عدار على وصال وعلي. الف مبروك عليكم وتربى في عزكم ان شاء الله يا ربي. والصراحة الله كخصني نجي وحشمت نجي لعندكم، وان شاء الله يا ربي في النهار ان شاء الله نجي لعندكم. والله الا فرحت لك وصال بنت بلادي، فرحت لك بزاف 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 بزاف، وهني على الفكاك على خير وبخير. وكنتمنى هذا الفيديو يكون الاعجاب ديالكم اخوتي، والله يطول لي عمركم والله يحفظكم لي. وش باش نقول لكم، والله العظيم اخوتي دعينا معاها، واخا ما كنمشيش لعندها، واخا ما عنديش اتصال وديك الشيء، بغا اخوتي دعينا معاها بالفكاك على خير وبخير. ومتبعك من نهار السبيطار اللي كان معاك الاخت يا يمات كتنسالي صاحبة هاد نجاة. صراحة الله من نهار اللي ولدتي وحنا متبعينك كاملين بينا، والناس كاملين متبعينك، والقلوب اللي قالت الطنجاويه القلوب الطيبة والقلوب المزيانه وقلوب الرحمة، والناس كلها كيبغيوك وصال. وتحياتي لك من هنا تال بني احمد. والله العظيم الا واش نقول لك، فرحت كثر شي من اللي جا عندك عالي وليداتك والعائلة وديك الشيء. تحياتي لهم كاملين بهم نهار اللي جاو لعندك، تبعك من اول اللي ولدتي فيه حتى النهار اللي جابوا لك السيستاد وداك الشيء كلشي عامر. انا متبعك خطوة بخطوة واخا ما جيتش لعندك، يعني متبعك. وهنيه عليك على الفكاك على خير، كنقول لك مرة ثانية هنيه عليك وفرحت لك. يو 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 يو، والله اختي لا فرحت لك بزاف بزاف، والله بحال اللي ولدت شي وحده من العائلة ديالي ولا هادي ولا بنتي ولا هادي، والله الا فرحنا لك بزاف. وشوفوا كي جات معايا الشاشي كضحكوا عليا ياك بصح يا اختي، منورة بصح. شكرا لكم الحبايب ديالي، شكرا الاصدقاء ديالي اللي قدامي كيشكروني حيت جيتكم بالشاشيه. كي جات معايا الشاشيه اخوتي قولوا لي جيب لي ياك. ها انتم اخوتي انا جالسة هنايا ونتمنى لكم هاد الشجر هادوما، هاد الشجر د الباكور، شجر غزلان د الباكور، انا تحت منهم جالسة. والله الحبايب ديالي والله الا فرحنا لك وصال اختي، ونيه على الفكاك على خير، ونوض عند وليداتك يعني على خير وبخير. ودابا عزوا الشاشيه باش نبان لكم نيشان. وشكرا للناس كاملين اللي كيتابوناو معاي ومشاركين معايا، ودخلوا عليا الناس الجداد والناس القدام، كنبغيكم بزاف. خالتكم نجاة الشاونيه دائما كتبغيكم، والله يسهل عليكم. عاد نسيت قربت الكاميرا لوجهي، عاد نسيت قالوا لي الناس ما تقربش خالتي نجاة الكاميرا لوجهك باش وجهك ما يجيش يغلط بزاف الكاميرا. شكرا لكم الحبايب ديالي، وكنبغيكم كاملين، كنوصلكم سلامي وعيدكم مبارك سعيد، كل عام وانتم بخير وعلى خير. والمولد دويصال تاوي نبغيوه على خير وبخير ويتربى في عزه ان شاء الله يا ربي. وتحياتي لكم كاملين بكم اخوتي، والله الا كنت عنجي وحشمت، والله الا انا من ديك النوع اللي كيحشم اخوتي، والله العظيم كنحشم والله العظيم. ايوا ما يكون على خير ان شاء الله يا ربي، وتجوزوا السبع على خير وبخير. وتحياتي للمغاربة كاملين، تواصلوا مع وصال وعلي وصيفطوا لهم الف مبروك. اي والله والصراحة الله وصال وعلي الناس مزيانين، والناس ديال البلاد. وهادشي اللي غنقول لكم الحبايب ديالي، وما كرهتكمش طلعوا لي هذا الفيديو، طلعوا لي الالف مشترك. انا ما كنعرفش ندخل ديك التصاور وصال وعلي وداك الشيء، انتم عارفين خالتكم نجاة عي امية ما كنعرفش، والله اخوتي ما كنعرف. كاين الناس كتشرك التصاور وداك الشيء باش كتصور، انا والله اخوتي ما كنعرف. اي والله ما عنديش داك الشيء الانترنيت وداك الشيء، انتم عارفين، والله انتم عارفين الحبايب ديالي. عاقد جيد في التليفون كنصور وكنصيفط. تحياتي لكم اخوتي خارج ارض الوطن وداخل الوطن، ما ننساوش خوتنا الجزائريين تا هما، حنا خاوه خاوه. والله يفتح لكم الابواب ديال الخير، والله يسهل عليكم، وكنبغيكم بزاف. وخليكم مع التصوير والشجار. هذيك الباكوره طايبه الادريسيه. العيلة شوفي عينك ناض. ها. خلي الباكور عليك وشوفي عينك. اه لا، انا هكا نقولها طيبه، مشرطه يا اختي، والله الا مشرطه. تحط مع الباكور. الف مبروك، الف مبروك. نعرف نغني بصح وعاصم كيتسمع وانتم خايفانين. ماشي هاد الناس يا ربي. لا تخسرليش الفيديو. علاش غتخسر لي الفيديو؟ حنا جالسين جماعين. عاود يعني بعيدة. علاش؟ انا عايزة انا. اه. باش ما يعرفونيش شكون انا. علاش قالت لي؟ ايوا زين. ما خصهمش يعرفوني انا من وين منين جيت. ما يجي بكاستي خو. انا لا، ما تكونش كاستيخو، ما هو داويات. هذاك ما قلتش شكون انا من الضاويات. ياك ياك، تحياتي الناس ديال الضاويات. اه اه، هضر. يلا هضرنا اسبانيول شتيتو. non non اختي، ما سمعتش الناس نلقى انا كنعرف اسبانيول. علاش؟ شنو فيها؟ فيها شي العيب؟ عادي يقولوا لي عدل القناة ديالك وانا ما نقدرش نعدل. اه يا ودي يا ودي. خصك عنيجي حنيجي. صح، هطلع للدوندو ولا كي كيقولوا لها، كي كيقولوا لها. طلع نسطح ونهبط. اه، اللي طلع شنو هذيك اللي طلعت صاحبتها نجاة، كتنسى لي اسمها. مبروك عليك الحبيبه، مبروك عليك الكبده ديالي، مبروك عليك، مبروك عليك. انا نقول لك في الفيديو الف مبروك، والله الا مبروك عليك صاحبتها نجاة اللي تا هما دعموني مساكين، وكان جات عند فاطمة محمد ودعمتني الصراحة الله. شكرا لك بزاف بزاف بزاف، وكنشكرك. ماشي مسميه ليلى، يا ربي شنو مسميه يا ربي. مبروك عليك العزيزة ديالي، والله ملي سمعت نجاة كتقول لك في الطونوبير قلت لها مبروك عليك وصيفط لك البصيمات. مبروك عليك العزيزة، والله تعالى وبركة اللي في قلبه شي حاجة الله يلحقوا بها يا ربي يا ربي، ونوض نفاسك على خير وبخير يا وصال. وكلش واش نقول لك اختي، وشكرا لكم بزاف، بحال اللي تبعني بحال اللي ما تبعنيش انا كنقولها، وشكرا للقنوات اللي متبعيني، وتحياتي لكم كاملين. كتجي معايا الشاشيه ياك اخوتي؟ جيب لي نيشان ياك، قولوا لي كي جات معايا الشاشيه. صح الدريسيه، شكرا اختي، بارك الله فيك، الله يرحم لك الوالدين. انت واتتك. وتاها وتاها والله. اجي نقول لكم العرايس بشحال هادي كنا كنديوهم بالشواشي هيدا، وداك الشيء مغطي هيدا على وجهها مسفاني تسويسه، ديك الشيء اختي كيحمق الصراحة والله، ديك الشيء غزال كان والله العظيم. الصبي رجع دابا الطونوبيره بيب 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 بيب، وهانتينا وصلتي للدار. شحالو كتلقى العروسة هيدا فوق البغال. هي المليح كان ديك الشيء غزال والله العظيم، ديك الشيء كان كيحمق اخوتي والله العظيم الا كان ديك الشيء كيحمق، والعروسه فوق البغال وهي تبكي. داكشي كان غزاله ياك الدريسيه، كان بوجه غزاله ديك الساعات. لا ماشي البوجه، العروسة جالسة فوق البغال عادية عادية الدريسيه عادية. لا ماشي بالسلهام، بحيك، وديك السمنيه تسويسه من هنا، وديك الشاشيه مخشيه من هنا، وديك السمنيه تسويسه خارجه رايده. داكشي كان كيحمق اخوتي شحال هادي والله. ايوا واش باش نقول لكم اخوتي، تحياتي لكم كاملين خارج الوطن وداخل الوطن، وما نساوكمش كاملين بكم الحبايب، ودعيدوا وتعاودوا ان شاء الله مع فيديو جديد ونهار جديد، وخاتكم نجاة دايما جديدة. وبوسيتو عليكم الحبايب باش ما نطولش عليكم الفيديو، باش ما نملوش من الفيديو. صيفطوا لي التعاليق اخوتي، رانا محتاجه التعاليق ديالكم، محتاجه abonnés ديالكم. الله يفتح لكم الابواب ديال الخير، الله يسهل عليكم. واخا قال ويوم ما بقاش يدعي بزاف. محمد تحياتي لك محمد من المنبر، واخا قلتي لي ما بقاش يدعي بزاف اخالتي نجاة، ما بقاش في الفيديو تدعي بزاف، ماشي مشكل، الدنيا هانيه، المجال خير ينفع. يلا خوتي بسلام عليكم. خلي الباكور ديال الناس العايل، هامو الباكور. انا نشوف لك ديك الباكوره، والله ما نديها لك، والله لا غنوريها المشاهدين، والله ما نديها. تصور. ها باش نصورها المشاهدين. تبارك الله اخوتي، شوفوا الخير، شوفوا. يلا. شوفوا اخوتي الخير، شوفوا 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 اخوتي الخير، شوفوا شوفوا شوفوا. قطعوا باكو. باقا بقعازه يا وليدي الحبيب، باقا بقعازه. دابا هذه طيبه. الله يعني. قطع نشوف واش طيبه، نوريها المشاهدين واش طيبه. ها نوريها المشاهدين. طيبه. ارا نشوف لك، ارا طريب، ها طريب. شوفوا اخوتي، شوفوا شوفوا. يلا خسلت وجهها، ها يلا خسلت وجهها اخوتي. والعواول الصلاة على النبي ما شاء الله عليهم. بسلامة عليكم الحبايب، وتلاقاو في فيديو جديد ونهار جديد. ما كرهتش، وهنية عليك وصال، ويتربى في عزك ان شاء الله يا ربي. وتحياتي للناس ديال بن احمد كاملين، تحياتي لكم. سمعتي.